ثواني. الوطنية عندك هي انك تشد القضيب ديالك عندي وتمشي الوطنية للكاميرا. هي هذه. هي عندي هذه، تشد وطنية القضيب ديال ديالك الدرب وتمشي والشعب للكاميرا والحي وتمشي بالدارجة، للكاميرا. ما فيها لا كلام معسول، ما فيها لا زواق لا والو. اللي قلت بانك إيه، شغلك. شفتيه؟ شغل. شفتيه؟ اصبرني اصبرني. شفتيه؟ صبرني. شفتيه؟ صبرني. لحقاش لو كان ما شافوش، لو كان قال له ما شفتوش، مين سكت عرف اللي شافو. انا ما اقصد انت تكلمت وانا متفق معك بانه كاين جرأة عند بزاف ديال الجمعيات السياسية ولا الجمعيات الحقوق، الأحزاب السياسية ولا الجمعيات الحقوقية ولا غير ذلك. Mais أنا أقصد d'autres choses، la créativité ديال النقاش وطني حقيقي تبدا النواة ديالو في مواقع التواصل الاجتماعي أصبحت ضرورة وإلحاح. كاين نقاش حتى مع الدولة، دابا النقاشات اللي كاينة مع الدولة على أنه تفتح أوراش للنقاش الوطني موجودة، والدولة كترفض وكتقول اودي c'est pas le moment، مازال ما جاش الوقت ديال أننا نفتحوا النقاش العمومي. من نقولوا النقاش العمومي أنه يتسمح للمواطن أنه يتكلم في قضايا ذات يعني كبيرة lourdes. مدلول، انت انسان مدلول، تعرف شنو مدلول؟ راك بهدلت بينا صاحبي. انا شخصيا كرهت لي الملة ديال الحياة ديالها صاحبي. مالك صاحبي مدلول؟ مالك مدلول؟ مالك صاحبي مدلول؟ علاش داير؟ راه شوف حديث الليالي راه عندي ديال 7 شهور ولا 8 قبل ما تعرفوا كاع الهندوز نتوما. عندك تقول داك الهندوز لا ماشي ديالك السي الهندوز، الانسان الراقي، انا الانسان نمي. واسمعني مزيان نقول لك، راك مازال ما تعرفنيش انا شكون. فين ما كيتكلموا الناس على شي حاجة كتجيب انت الهندوز تلصق فيه الهندوز. واش انا ضرتك؟ واش انا كنت مزوج مع شي خرا كنت انت باغي تتزوج معاه ولا صاحبي؟ مال الرب نتاع ملت. راني قسمت لك بالرحمن يا ونعاود ونتحداك ما نعاودش نهضر معاك définitivement pas، باش تعرف الهندوس شكون هو. الهندوس ها تعرف الهندوس شكون هو. راه انا ماشي اسامة الخليفي وعبد القادر السباعي ونحط التسجيل ديالك وكذا ونوقف هنا. Non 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 non، انا ماشي داك اللي يتكلم ويدوز. انا ما كنتكلمش بزاف، ولا تكلمت يعني راه وصلت لي للعظم، وصلت لي للعظم لانني تعاملت معاك كبنادم وانت مصر على انك تبقى حمار. اش ندير لك انا؟ اش ندير لك اصاحبي؟ ما عجبتكش تكون حمار باغي تولي حماره؟ اسمح لي، حماره وحده تناوبوا عليها في سيدي قاسم، قاسم الجرب السلقوط ديال الخلا صاحبي. الله ينعل دين النهار اللي تلاقينا فيه مع بحالك. وفين ما غادي نتلاقى شي compte ديالك غنبلوكي دين امك، ونهار نتلاقى دين امك تهضر عليا نقسم لك بالرب العزيز ما نعطيك الوقت باش تبكي على عباد الله في اللايفات. هذاك الوقت ما نعطيه لكش، سمعت؟ ذاك الوقت ما نعطيه لكش ديال تبكي على عباد الله في اللايفات. Je te connais، كنعرفك وكنعرفك مزيان. بقى في بلاصتك الله يرحم دينك، بقى في بلاصتك اصاحبي. راه كرهتك اصاحبي، ما عمري ما كرهت شي واحد في الدنيا ديالي قد ما كرهتك انت. تفو الله ينعل النهار اللي تلاقيت فيه معاك اصاحبي. سمعت؟ انا راه عندي كي الزط كمط، نقولها لك، راني وطيت على الخاسرة بكري، ماشي في التيك توك وفي الفيسبوك وكذا منه. Non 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 non، الله نخلي دين امك دير الحيك فيها ميت ميت وسبعة وستين اونص. الدرب هذا تحت ما كاينش اللي جبد لي امريكي ولا بلاد بلادي ولا بنات بلادي نعطي الموتي ودني يتسدوا، وماشي ما جاش بالاخلاق والكلام المعسول ويعني والتربية، ولا خصنا نبينوا واحد الصورة ويجي يطلع ويقول لك حاجة كذا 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 وانت تبقى تشوف فيه دير هكا. وزيد واحد القضية اخرى اعاتبك عليها، ما تبقاش تطلع عند شي وحدين اللي انت ما تحكمش في ال live ديالك، ما تحكمش فيه. لحقاش انا شفت لايفات طلعتي ليهم. نتفاعل معك في 10 ثواني اخي خليل، غير 10 ثواني. انا شفت لايفات طلعتي ليهم وتيقول لك تفتح المايك نهبطك. نعطيك 10، تفتح المايك نهبطك. 10 ثواني خليل. واحد يسب في الملك وانت الاخر تيقول لك افتح المايك، علاش؟ حيت طالع عند واحد انفصالي، واحد حمار بحال هذاك سلطان بحال البارصه، طالع عند واحد اللي علاش دير بحال الاخوة اللي كيجيبوهم هما عنده هو. 10 ثواني، 10 ثواني خليل، نتفاعل معك في 10 ثواني. الوطنية عندك هي انك تشد القضيب ديالك وتمشي للكاميرا. الوطنية هي هذه، عندي وطنية، تشد القضيب ديالك وتمشي للكاميرا، وتمشي للكاميرا، ما فيها لا كلام معسول، ما فيها لا زواق لا والو. هذه هي الوطنية عندك. صافي، اسمح لي، شكرا من الاخر. يلا تفضل. انا نشكرك على انك قلت بان الوطنية عندك هي تشد القضيب ديالك وتمشي للكاميرا في live امام مئات المشاهدين، وانك توري القضيب ديالك اللي قلت بانك شغلي. شفتيه؟ شغلي. شفتيه؟ اصبرني اصبرني. شفتيه؟ صبرني. شفتيه؟ صبرني صبرني صبرني. بغيت نولي معك سلقوط، انا راني كان فوت اصاحبي، الله فوت اصاحبي، فوت فوت. كنعطي الوقت لا تسلقط والله العظيم. سير عبد الله، سير سير سير، جاوز جاوز. شوف، لا قلت اودي باش تعطي الكمال، اعطي الكمال ومن بعد غادي نجاوب على اخويا. علاش كتمشي في الاتجاه المعاكس؟ خلي شخصيتي انا عامر دي. واش نجاوب؟ نجاوب اخويا، جاوبني. علاش انت دائما contre المغاربة؟ انت انا كتبان لي contre نا حنا، انت contre نا. يلا صافي، جاوبنا على الاتجاه المعاكس، ماشي الاخر. خليه انا كلام défaut انا. يلا السي صافي، انا راه كلشي عارفيني، مجوز 4 عيالات وعندي 7 اولاد ومعاوده القضية، ما عندك ما تقول لي انا صالح. ها خليها وطنية القضيب. سد الميكرو واسمع الجواب على عبد الله. راه عبد الله تقدر ولا تقدر تقولها بطريقة اخرى. عبد الله شوية ديال الاخر، سيري عبد الله. نقول وطنية القطوطه. واش غادي نقول سعيد؟ Bon سير عبد الله سير. طيب bon نمشي لبيدرو. بيدرو واحد الرزانه. لا بلاتي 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 عبد الله، بلاتي بلاتي، خلي عبد الله. اسمح لي خي خليل، شكرا اخويا الله يحفظك. نعطي الكمال باش ينزل داك الساعة، نخلي لكم اللي كنت انت وياسر. تفضل اخي كمال، تفضل. كان يضحك. انا قلت لكم هذا ال live يا ربي يخرج على خير، يا رب يا ربي يا ربي يا رب. المهم شوف الخوز، حنا ما غادي زعما ما غادي نلومو كاع. شوف نهضروا منطقيا والله الا حلاوة. كمال حلاوتها دابا هاد ال live ما يأديش لشي نتيجة، وانا نبات ما غيأدي والو، وانا نبات على برا تعال ربي يخرج العاقبة بخير. وسير تفضل كمال. المهم الخوت شوف، حاولوا تصلحوا هاد الاوضاع هادي، نخليوكم بثلاثة بكم ابرنوس نتوما. شوف غير هاد الناس مساكن 4,600,000 تكبيسه صبعهم راه زالت البصمة. شو شنو ديال ال partage، شو شنو ديال الكلام الحلو. 3400 مع جوج الليلة صاحبي، 3400 كلشي كيكتب الصبح. شوف في ال live ديال ياسير ما 6 المليون ولا 7 المليون ديال التكباس، كلشي باغيين يبقى هاد المجموع هكا على الاقل نراعيو لهم ونحبسوا هاد الخلافات بيناتنا. العدو ديالنا هو الجزائر، راه ماشي ولاد بلادنا. لذلك اخي عبد الله انت شي شوية دير شي مراجعات في داك الشيء ديال اسعد الشرعي، راه كيستغلك هذه باش ديرها، راه غير كيستغلك حتى هو باش يضرب في ياسير. هادشي راه غير مفروغ منها، راه كيستغلك باش يضرب في ياسير ويضرب في المغاربة، يضرب في ابرنوس، يضرب في الصنيبي، يضرب في منار السليم، يضرب فينا كاملين اصاحبي، يعني كيخرج به تحدي. اذا حاولوا ما امكن تلقاو شي حل الخلاف ديالكم ونبقاو يعني مجموعين هكا. يشوف المغاربة كلشي ضحك، يعني الا دابزنا وتفرقنا كلشي كتلقاه معبس. اذا خلي هاد الضحك وهادشي بيناتنا، رغم انك خليل هضرتي بها هكاك سوا راسو قاصح، قال لك انا هذه الوطنية ديالي اخويا انا بس تدخلني فيها، يعني خلينا ضحكين هكا صاحبي. هو هكاك عجباه الوطنية، خليه حنا معاه وبرافو ليك، نحيي انا تحياتي ليك خويا خالد. المهم الخوت الله يهدي ما خلق خويا ابرنوس، المهم بقات لك الكبيرة، الا شتي القضية غتهدى راك طيح ال rideau. تحياتي لكم، شكرا للخوت اللي كنتو دعمونا فيها العزاره كيخرج واحد بارد القلب. نتوما فهموا دايما. طلعوا خليل طلعوا عافاك، سولوه واش شافوا ولا ما شافوش. طلعوا خليل. شافوا. لحقاش لو كان ما شافوش لو كان قال له ما شفتوش، مين تعرف اللي شافوا. حرمات الهندوس تيضطبوا عليه. خليل. تيقلب صالح تيقلب على جوا من جلته هو. واش دا صاحبي؟ ودابا ما عرفناه دابا. خليل. نعم. تحياتي لكم، تحياتي للجميع. نورا معكم، دخلنا عليكم بالله تحياتي اخويا صلاح. والله ما فهمتكمش علاش كتضحكوا. قال لك سبعة النساء وقربه يابسة. دابا نقول لكم نتوما 7 رجال وسوقكم هو من خاوي، حاطين السيد وكتضحكوا عليه. انا ضده، شتي انا ضده شي مسائل، انا ضده وسبيته وديما كنعاتبه. لا كيما فهمتش انا كرجال ما فهمتيش خويا، اخويا انت هنايا والله ما شفتك، ما دايرش نضادري وناعسه، والله ما دايرة. دابا نتقعد لكم. قال لك راه عبد الخالق خالي، قال لك تفرشتو اختي. بلاتي الاخوان، بلاتي ننظموا الحي ونجاوب على الاخت نوره. ولكن اختي نوره راه من اللي سولته راه ما جاوبنيش، ما عرفناه دابا واش شافوا ولا ما شافوش. راه هذا هو المشكل. شنو غادي نشوف؟ واحد فيديو. لا داكشي انا ما غاديش نطبق داكشي، انا ماشي شغلي فيه اخويا خالد. non انا نهضر على واحد الفيديو. فهمتك دابا. لا هاد تبارك الله عبد الخالق مرحبا. صلاح الله يعطيك الحلاقة ما شاء الله. نورا الحلاقة خليك عبد الخالق نطلعوك. نورا نعم كاين خليل ويلي سميتو حتى هنايا خليل. والله ما قدر يجاوب على المداخلة ديال خالد. منير خليوني نهضر. بلاتي خليو الاخت نورا، خلي هذه المغربية الوحيدة معنا. تفضلي اختي. الله يبارك فيكم اخوتي، الله يخليكم. ما تفضلش حداكم نتوما رجال، والله ما تفضل حداكم و4 الصباح وطالعه معاكم، لان شفتكم كتضحكوا على شي حوايج اللي هما ما فهمتهمش. نتوما بعقلكم بقيتوا في ال live. انا كنوره كانسانه بسيطة جدا، انا التراب ديال رجليكم، ولا نطلع معكم في الهضرة ولا نهبط معكم، التراب ديال رجليكم. كون بقيتوا في ال live ودخلتوا بخيط بيض ما بين سميتو الاخ ياسير والاخ عبد الله، ماشي تجيو تحلوا ال live بقاو تضحكوا على عبد الله ولا تضحكوا على ياسير. امولا نوبه غدا تجي نوبه ياسير وتضحكوا عليه. non بلاتي اختي نوره، بلاتي اخويا المغربي، بلاتي اختي نوره. نعم. عبد الله هذا le cas ديالو، يعني هاد الحالة ديالو ميؤوس منها يأسا. الى هذه راه كان قالها واحد، قالها الشيخ شمس الدين ديال الجزائر، قال لي ودي راه ما كاينش شي كاشيات هو الفانيد ديال الدواء زعما، قال لي ما كاينش شي كاشيات اللي تاكلهم وتولي راجل. هذا عبد الله راه ما كاينش شي كاشيات، ما كاينش شي دواء اللي غادي ياكلو باش تولي فيه النفس، راه كتولد من كرش امك فيك النفس ولا راجل. هذا ميؤوس من امره. هذا السيد كاع اللي داروها المغاربة هو كيمشي ضدها. طلعت غا واحد السيدة سميتها امازيغيه مسكينه، بكات في ال live، وملي عطاو الكلمة قال لهم انا ضدها، قال لهم هاد السيدة مثلت عليا ودارت ليا وتتناقضوا هي مسكينه طلعت قالت، وكلامها كان تبارك الله ما شاء الله هذيك السيدة، ومع ذلك مشى ضدها. وشوفي دابا هذاك ميؤوس من امره. انت كنعرفك السي خليل، اخ خليل انت حنين مع النساء، ما كتبغيش تخسر لهم خاطرهم، انت مغربي. نعم اخويا. نسولك اختي الله يجازيك بخير. والله حتى نجاوب. لا استحمل، انا عصبية دغيا غادي نطلع، ولكن عندي واحد الاخ ديالي ماشي كيف حالي، حيت الكرش كتولد الصباغ والدباغ. انا عندي اختي اقسم بالله وقفت حداك، والله ما تقول عليها هذه خت نوره، واحد البرودة النفس، وكنلقاها في الاخر عندها الحق. كنصدق انا اللي مظلومة، كنصدق انا اللي ظالمه وهي اللي مظلومة، وعارفه هي اللي ظالماني. وماما كتاخذ لها حقها حيت هي ما فيهاش التشعويق، هي كتاخذها بالسياسة. انا حمقى، انا كنبدا نغوت كنحيح. انا عندي بنتي طالعه لخالتها سياسية، كتقول لي اماما اللي كيبغي حاجته كيغوتش بالهدانه. اماما طلعت لطاسلت باها تا هما، الله يرحمه ويوسع عليه. الله يرحمه. فلهذا امين. فلهذا خوتي، فلهذا خوتي الكرش راه ما يمكنش تولدنا كاملين بحال بحال، واحد كيخرج شفار، واحد كيخرج محامي. ولكن non ولكن اختي نوره، الانسان ملي كيعرف براسو بلا عنده هذيك القدرة ديال التحمل كذا ما يدخلش في الوطنية، ما يبررش المواقف ديالو، ما بلاتي اختي نوره نكمل لك، ما يبررش المواقف ديالو، يقول لك لا انا احب الراي والراي الاخر. واش الراي الاخر؟ الكرغولي ملي كيطلع عندك تيقول لك هذه كذا كذا كذا، الملك ديالكم داير والملك فاعل. انا حضرت ليه في واحد ال live، ها هو عندي تسجيل بغيتي نسمعوا لك، تيقول لي امير المدمنين، امير المدمنين هو حاضر راسو. يا واش اختي انا بغيت ننزل اختي نوره، كنقول له خويا عبد الله عطيني غير من البرودة ديالك شوية. بغيت ننزل نورا اختي نقول غير كلمة وننزل. مرحبا الخير، مرحبا. بلاتي الهندوس، راه بغيت نسولك الهندوس، غادي تهضر وغادي نسولك. انا في الثانية، انا الثانية سوليت لكم على ال live الثانية وهذه الصورة. يلا خلي الاخت نورا تهود اخي الهندوس وبقى معنا باش يطلع بابر الا بغيتي تحاور معاه شوية. حنا شعارنا الله الوطن الملك. هادشي اللي قلنا كل شيء، عندنا الوطن فوق كل شيء، كيجي موراها الملك الله ينصرو ويزيد في عمره. نصره الله. هل هو لا يسمع بان الجزائريين يسبونه؟ هل لا يسمع انه بلاتي صلاح، هل لا يسمع ان الجزائريين يسبونه؟ ما عملوش عليه كاريكاتور. عبد الخالق خليل، انا نهبط نطلع عبد الخالق. الملك عبد الخالق ما يطلعش. الملك براسو واش ما شافش؟ non non ما يطلعش عندي عبد الخالق. وشد المايك، شد المايك، شد المايك. واش ما سمع، واش ما شافش الملك الكاريكاتور ديالو؟ واش ما سمعش الملك السبان فيه شخصيا؟ هل حرك ساكن؟ كيخدم خدمته بالحنكه السياسية ديالو وبالاخلاق ديال التموليك ديالو وبالاداب والتربية ديال حسن الثاني الله يرحمه والتربية ديال محمد الخامس الله يرحمه. فلهذا ما نخلطوش الاوراق ديالنا، ما نخلطوش الاوراق ديالنا. عبد الله شكل، سي خالد شكل، خويا سي العيساوي شكل، صالح شكل، انا شكل، خويا. والله يجيب لي فيها الخير اختي نور، الله يجيب لي فيها الخير والله يخليكم ديما ضاحكين وشدوا فيه وعطيوها العصا باش لاقموا مدليين هكا. عليك يا عبد الله فيما مشيتي بهدوزه. تحياتي لكم. يلا اختي نور، شكرا اختي، شكرا لكم، شكرا. واحد الكلمة باش ننزل، واحد الكلمة باش ننزل. واش كاين شي مساحة؟ شوف قبل ما بلاتي الهندوس غاديروا النوبة، ديروا النوبة. شوف غادي نقول له انا نطرح عليه واحد السؤال وغادي يقول الكلمة ويكمل. اش ظهر لك الهندوس؟ اش ذاك محسن اللي طلع ناري بابار في الطوموبيل يقول لك بانه الجزائريين كيهددوه وبني بغى يدير live، وراه غادي يدير live عندك انت غادي تطلعو هذاك الخائن ديال محسن. والله ما شفتو. راه كان اليوم في واحد ال live قالوا لي طلع في شي live وطلعوا شي واحد من طنجه وكذا وداروا لي ال live هذا، وقفوا ال live وعيط باش يهضر وكذا وهذا سميتو. وهذاك خائن وسب المغاربة، علاش مازال كيطلعوه دابا دوك الخوت؟ ولا كاينه الريحة الامازيغية والريفيه تما؟ والله ما شفت ال live. المهم اللي نقدر نقول صلاح راه طلعت عند ابرنوس قبيلة بواحد 2 دقائق. هو علاش كنهضروا دابا؟ هو علاش كنهضروا على هذاك محسن؟ واحد الهضرة حتى الغدا وغادي نهضر على محسن حتى الغدا. هاد الصورة واسمح لي السي محمد، هاد الصورة اللي راه داير خليل هادي راه تخدات له نهار اللي شافو. والله عرفت راه هو هنا، راه هو جا عبد الله، راه كان يكتب المولاي. اللي شافو من معاهم. انا صراحة الله بغيت ياسر وعبد الله يتصالحوا، ولكن انت خليل وعبد الله تصالحوا ما تصالحوش، خلينا نضحكوا شوية. السلام عليكم اخوان. تفضل اخي محمد، تفضل اخي محمد. شكرا اخي خليل، الله يجازيك بخير على هذه المساحة والاخوان المغاربة اخوتي المتواجدين في اللي كيسمعونا. معكم الاستاذ محمد من سوس. هذا الشيء اللي وقع لنا الاخوان خصنا نشوفوه بواحد الطريقة اخرى، بواحد الزاوية اخرى، وهي رجه بالنسبة لنا كاملين كمغاربه ديال هاد المواقع ديال التيك توك. كان واحد النوع ديال غنقول لكم واحد النوع ديال التموقعات، واحد النوع ديال يعني النزاعات بيناتنا، ونسينا ما هو ضروري واساسي اللي خصنا نكبوا عليه كاملين. ولكن قدر الله ما شاء فعل، جا هذا الشرعي هذا، ياك فهمتي، الذي لا شرعية له، وفعلا ياك فهمتي سلاحه، يعني داك السلاح اللي جاب رجع عليه هو، ياك فهمت، رجع عليه هو. وكان السبب الحمد لله في هذه اللحمة وهذه الملحمة اللي شفنا في هذه الايام الاخيرة، وخصوصا اليوم الحمد لله في ال live ديال الاخ ديالنا ياسير اللي وصل لواحد الرقم قياسي، وشفت فيه واحد الالتفاف ديال المغاربة كاملين اللي كانت النزاعات بيناتهم اللي كنا حنا تابعينهم تقريبا نفس الوقت فاش جاو التيك توك وكانوا تنشطوا فيه، كنا معاهم حتى حنا كاملين، فهمتي، مع هذا الشرعي هذا الغريب، الجسم الغريب. ولكن الحمد لله ولله الحمد، شوفوا النظرة ديالتنا انه هاد الشيء اللي وقع، هاد الرجه اللي سميتها كما تيقولوا الضربة اللي ما تتقتل تتنفع. وهذا الشيء اللي خصنا نحاولوا ما امكن ان شاء الله. الاخوان حنا المغاربة راه حنا ممكن نختلفوا، لان كما قالت الاخت اللي نزلات، وانا رجل تربيه وتنعرف اش تنقول، حنا كاملين راه تنخرجوا من كرش وحده وماشي بحال بحال، كما تيقولوا الخوت تيخرجوا من كرش وحده وماشي بحال بحال. حنا تنتعاملوا مع الاخوان ديالنا كما هما، انما عندنا واحد المشترك، عندنا الثوابت ديالنا، حنا كاملين ما نسمحوا لحتى واحد يدخل في هذيك الثوابت ديالنا اللي معروفة الله الوطن الملك. وحنا حاولين ان شاء الله السهام ديالنا ترجع وتجمع كاملين باش نحاربوا ونمشيو في ذاك الريتم اللي بغينا، لان الحمد لله فسدوا علينا الفرحات ديالنا. شوف المغرب ديالنا الثقة ديالته اللي كاينه الحمد لله الان، والانتصارات سواء في المجال الدبلوماسي ولا الرياضي وبزاف شحال، وها جات هاد الفرقة وجات يعني هاد الرجه وفسدت علينا الافراح ديالنا. الله يجازيكم بخير، نحاولوا ما امكن مستقبلا نفتحوا اللايفات ديالنا ونكبروا بالاخوان ديالنا ياسر والاخ بابار والاخ عبد الله. الا كاع تخلفوا راه واحد النهار انا تنقول رغم انه ما تنشوف في الافق، لان التراكمات والشرخ كما تنقولوا la faille اللي تيقولوا بسميتو كبيرة الان، ولكن ممكن تضيق لان الزمن اللي غادي يضيقها. نكبوا الله يجازيكم بخير. وامنيه ديالتي، الامنية ديالي كرجل تربيه تنقولها لكم الله يجازيكم بخير، وما نعطيكم في الدروس لا في الوطنية، انا رجلين ديال التراب ديالكم ما تنسواهاش. ولكن الله يرحم لكم الوالدين. حاشا اخي، حاشا. حاشا اخويا، حاشا اخويا، انت انسان بحالنا بحالك، رجل يعني. اخويا هذا ال live اخويا محمد. هنايا كاع كاملين ودي اخي محمد، واخا غير كنضحكوا صافي. اخي محمد. السي خليل عاجبو الحال، السي خليل. تبلاتي. كاع اخويا. تبلاتي. انت دابا انا نتصالح مع بابا قدامك اخويا السي محمد نهائي. شوف دقيقة ونخلي باش ما نفتكر الاخوان ديالي. امنية ديالتي راها 63 سنه، ربما اكبر منكم هنا. شوف، والحمد لله المغرب ديالنا راه مازال ما درنا ليه والو وتنتسنى. انا رجل تربيه، 40 عام دابا في التربيه، والحمد لله اخر سنة عندي هنا، وتنشوف في راسي راه مازال ما عطيت البلاد ديالي. انا هكا اللي بغيت فيكم، بغيت نحرك فيكم ديك الشراره، نلتفوا جميعا. شفتوا اللايفات ديالكم جميعا، الله يجزيكم بخير، ونجيو عندكم ونكبروا بكم ونحاولوا سميتو ونبتعدوا على كل ما يفرقنا. الله يجازيكم بخير، الله يرحم لكم الوالدين. هذه امنية ديالتي، اتمنى من الله عز وجل باش يكون خير ان شاء الله. السي محمد، يكون خير، يكون خير. هو هذا ال live، هذا هو ال live الشعبي اللي كاين في هذا التيك توك، اللي جا كيطلع مرحبا. صحيح عمي خليل، صحيح عمي خليل، عمي خليل. اسكت، راه ما تسبغنيش انا، راه ما كتشش فيا الصباغه، كون هاني. حاجة سي محمد، سي محمد، والله كلامك خالق هذيك راه الصباغه 10 على 10. سي محمد، اسمع عندي، اسمع، شت هادو اللي هنا، شت هادو راه ما غيتصالحوش، وإلا تصالحوا هنا غينوضوها ليه. اسمع معايا، اسمع معايا عمي الحاج، راه هادو راه كيفهموا بعضياتهم مزيان، وانه بلا ما يتعامل معاهم بالنية القديمة راه انا ما كانش، راه عطيني نعطيك والملفات والناس خدامه بلا ما تخدم. والله عندك يقول لك انا درت العلاقات، انا الملفات والتوصيات والتمبرات. اسمح لي يا عبد الخالق، شوف راه سمعتك اخويا، هضرتي انت، راه تنتبعكم كاملين. صلاح راه صاحبي وانتم كلكم صحابي، بابا راه سميتو، راه كلكم في الدم، عندنا واحد الدم راه مشترك، والله لا حيدوا لينا شي واحد، وهي تمغربيت. راه المغربي فين ما كان. شوف، وسمعتك انا قلتي غادي نفتحوا، الله يجزيكم، هذه دعوه ونداء، فتحوا اللايفات على مواضيع وفتحوا باش نبرزوا بلاد ديالنا. واش ما عرفتوا ان بلاد ديالنا راه حقق شي قفزات نوعية في هذا 15 يوم؟ شوف البنك الدولي الثقة ودار، شفتوا دار اللقاءات، حتى واحد ما شار ليه. شوف سميتوها 2025 كاس افريقيا، 2030 كاس العالم. واش تعرفوا صاحبي ولا؟ شوف الملك ديالنا الله ينصرو، الصراع بينه وبين فرنسا وبين الدول الاخرين. راه هذا المجهود ديالكم، ما بغيتش باش تهضروا الجهد والوقت في الترهات وفي النقاشات سميتو الثنائيه، ولينا حنا اللايفات ديالنا تنفتحوهم وتنديروا في السنه، وهذا الشيء اللي غادي يقتلنا. بغيت ان شاء الله. سي محمد، سي محمد، سي محمد، غير اسمح لي واحد دقيقه، ما كاين حتى مشكل. دابا المشكل راه ما عندناش شي مشكل شخصي لا مع عبد الله ولا مع هاد الناس اللي كنختلفوا معاهم. راه المشكل هو المشكل الوطني، كل واحد كيفاش كيسير الوطنية ديالو. حنا هذا عبد الله تيبان لنا هاد الوطنية ديالو غادي عكس الوطنية ديال جميع الاخوان المغاربه، هادشي علاش حنا شادين فيه. اما باش نسبوا ولا نسبوا ليه مو ولا با ولا شي حاجه، هذه ما تنديروهاش، هذه يعني مفروغ منها. هنينا، عمرك سمعتيني سبيت ليه مو ولا با؟ انا ما نجبدش، انايا ما عندي، انا نقول له حمار حيت حمار، تصرفات حمار، هذه كاينه عادي. انا راه ما كندركش انا. الله، هذه الخرطة، هذا خليل قال لي غير واش شفتي، حشومه عليك. اسكت اسكت الصلاح، راه كاين سعيدة برنوس هنايا، اسكت، راه غادي يقول لك هذا. يا عفاك خليل، واحد عندي 5% الا كان ممكن، واسمح لي سيدي محمد. تفضل اخويا بابا. اسمحوا لي الاخوان. المبلبل تاع الله. المبلبل. الله يخلص، شوف تمشي للخدمة دابا، بقات لك 5%، فين نشدوك اخويا ما كتشد؟ لا والله حتى 5%. دابا راك عارف هذيك اللقطة بالضبط، كان عندي صلاة الصبح، ومن بعد منها directement يلا كنوجد راسي كناكل شي شويه، ودابا راك الصداع راه باين عندي راه. كنتحرك. وما تنساوش تصليو الصبح، لان الصبح راه مهم. والحمد لله انا وحده من النعم اللي كاينه عندي وانا كنحس بك عبد الخالق، راه فايت قلتيها واحد المرة، هي القضية ديال المساجد، واخا في الغربة ولكن المساجد هنا متوفرة والصوت ديالها عالي بزاف وكلها قريبه وكترتاح فيها. بحال والله ما نكذب عليك اخويا بابا، بابا راه متهنينك بواحد المكالمة بابا، راه منير والله ما وقتها، والله ما وقتها، دخلك ال live والله ما وقتها. كاملين خليو بابار يتكلم اصاحبي، خليو بابار يتكلم. هو واحد الحاجة هو واحد الحاجة انا ما كنتفقش مع سيدي محمد اللي عزيز عليا بزاف، والمنطقة ديالي هذاك ال live اللي كان عند ياسر ما كانش كيجمع المغاربة. ال live اللي كان كيجمع المغاربة هو ال live ديال ابرنوس. العدد ما كيهمش، الرؤى والاختلاف ديال المشارب هي اللي كيهم، هو اللي كتهم. هذاك ال live مرجعي بزاف. الحضور ديال بقية الاخوان كان حتى في ال guest كان مشجع بزاف. الكلام اللي قالوا الاخوان، لا سواء ياسر اللي انا دابا كان بان له في الطرح الاخر، كان بان له انه تيختلف معايا، هذه مسالة حرية ديالو، تجاوزاته ولا ماشي تجاوزاته، هذا عاوتاني حرية ديالو، ما غتاثرش عليا، ما غتاثرش على الافكار ديالي. المناعة كتبقى سميتو، الانسان كيبقى مانع في الفكر ديالو، في التوجه ديالو. واللي بقى انا كيبان لي اننا قدينا نحلحل شوية المشكل، ولا لا خليل؟ انا ما عرفت، كنتسنى الراي ديالكم في هذا الموضوع. واش فعلا قدينا نحلحلوا هذا المشكل؟ واش زعما، واش بالضروري زعما حيت مختلفين ما نقدروش نتلاقاو في منصة وحده؟ انا كيبان لي ممكن بزاف، ممكن جيو عندي انا، جيو عندي انا كلكم تلاقاو، ما كاين حتى مشكل. خليل ولكن مع 6 الصباح مع 12 واش انا بابا راه باش ما تنعش، راه حنا 4 و7. انا كنعس 3 السوايع في النهار عبد الخالق، خدامين مع هاد ال dossier هذا مع خوتنا ولعبوا معاهم. عبد الخالق زيد الصوت، راك بحيت اليوم في الشكيمه لعبد الله. وانا كنتمنى، انا دابا اللي كنتمنى شوية بابا، بغينا نضحكوا اي ومن بعد عاود. اكيد. شوف عبد الخالق، oui ملي كنفتح المايك مع الصداع كيبان الصوت ديالو ضعيف، حيت كاين الفلتر في الفلتر ديال filtre audio في التيك توك. على العموم لا فلتر، هذا فلتر ديال سميتو بحال l'isolation. نهضروا مع منير اصاحبي، راه عطيتني السؤال. وخليك مع منير، خليني غنتمنى انا، خليني نتمنى حاضر اتفاقية، وخليونا نتمناو. خليونا نتمناو. دابا سعيد برنوس يشمشموا في اللايفات وصورهم يقولوا عليهم. oui شوف كاينه واحد المسالة، برنوس كاع ما غينعس هاد الليلة، غادي يمشي كاع يدور عليهم والله يكون في عوانة. شوفوا الاخوان، الله يكون في عوانة. علاش سالي معايا انا؟ هي فاش كيقول لك اتكلم بابا برا عزيز عليا، شنو كيدير فيه عوج فمو كيدير، كنقول ليه ديك عنصر. لا خليل كل الصورة صاحبي. واخا خليوني نتكلم الاخوان، خليوني نتكلم. خليو بابا يتكلم، حيت ما بقاتش. حيد هذا المنبطح ديالني انايا. non صراحة الله والله تواسيم تبارك الله عليه غزال. عزيز عليا عبد الله، عزيز عليا. انا كبرنا صاحبي، كبرنا. قول لي يا بابا ترجع له ستيلو، هذه ما تهبطليش والله ما تهبطليش. والله ما حيت لك ستيلو يا منير، الا حيت. علاش كترجعوا لي؟ علاش؟ فين؟ عند من؟ مي كانوا يحيدوا. كبير الله يرحمه والديه صاحبي. نديروا التقييم عند عبد الله، نهار الاول عبد الله كان يخوف على ديك الستيلو. وعلاش ما نرجعوش لك؟ علاش ما نرجعوش لك الستيلو؟ صدمتني. واخا انا قلت انا علاش بابا يرد الستيلو بغيت نشوف انا. وعلاش ما نرجعش لك منير؟ واش انا غنرد البال في واحد المسالة ديال انني اختلفت انا وياك، وانا ملي كندخل نسمع لك، السؤال المطروح شحال كيسمعوا لك؟ شحال راهم كيسمعوا لك؟ تخيل ان السؤال المطروح شحال كيسمعوا لك؟ ودي راه حنا كنا واحد 500 الصباح ولا 550. واحد اللحظة راه الاخوان تزلع عليا واحد الكاس ديال اتاي طايب، راه تو كنشوفوا الرجل ديال شفت الفخذ ديالي تبوق كله، تبوق، ومع ذلك الحريق والسم فيا. ومين قال لي هذيك شحال كيسمعوا؟ قلت له 450 500. لا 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 رفيق اسمح لي كذا من هذه. اذا كاين واحد الاشكال زعما عميق. وانا شوف، انا والله نقول لك الصراحة، والله ما بقيت كنحمل المسؤولية لا للسوداويين ولا لهادوك اللي rose الحياة عندهم rose. انا وليت كنحمل المسؤولية لمن في الشعب المغربي، هو داك اللي ما يخليكش تهضر ويفرض عليك انك تسكت، مع العلم انه الهضرة هي الحق الوحيد اللي زعما مكفوله وبشكل كبير، وهو ما عارفش علاش ساكت، كيسكتك لي يا اما خوفان يا اما ما نعرفت، je sais pas. بقى يبان لي بانه لابد باش je pense بانه لابد باش نفتحوا نقاشات في المستقبل ونواجهوا الجميع، ونقاشات قد تكون جريئة جدا ومع ذلك تتسم بتوجيه البوصلة نحو الارتباط بكل ما هو مؤسساتي في المغرب والارتباط بالوطن ومؤسسات الوطن. ولكن تكون راه شوف، راه مع 5:30 ملي كنت غادي نقطع اتصل بيا هذاك النائب ديال في المنصة ديالك ونا l'autorisation. ومن بعد ملي تحركوا لديك الخلية اللي كانوا متبعينها من نهار الجمعة، عاود صيفط له message واحد السيد وقال له دي لا راه صافي ما نقدروش ندوزو لان راه تحركوا لواحد الخلية وراه كاين شوية ديال le désordre وهذا. اذا je pense بانه حتى العقلية، وكاين واحد القضية، مازال رجل السلطة المغربي حاس بانه عنده السلطة، وهي اشكالية في عقلية، اشكالية مشتركة ما بين رجل السلطة والمفروض عليه السلطة، فانه هبه الدولة اصبحت ترتبط بالحزم. مازال محافظين على ديك الصورة ديال رجل السلطة، وهذا كاين اشكال كبير خصو يتحيد في المستقبل، وتولي الهبة plus les lois. ان راه داك اللي كيخاف من السلطة في غياب السلطة الى جانبه يقوم بتجاوزات خطيرة. اللي كيخاف بالقانون واخا تكون السلطة ما كتشوفش، الا كاين ما يثبت انه خالف القانون يكون منضبط. ويبان لي انه المغاربة مازال قدامهم à peu près واحد 25 سنة باش يوصلوا، ماشي للتغيير ديال يبنيو ويعليو وهادي، لا، داك التغيير structurel كما نقولوا، ديال انهم يبنيو فرضوا مجتمع مبني على كل شيء من les bases قوي، ما يديرش ديك الاخطاء. واخا كاين هاد الاخطاء يمكن تكون حتى partout. كنت شفتو كيفاش داك الولد انتحر هنا في فرنسا هادي 2 jours ولا 3 jours، عنده 15 ans، كانوا يعني يضحكوا عليه صحابو ويارسلوه هيتو وهادي. قاد دخلات مو الصباح نتاع المدرسة ما بغاش يقرا، علق راسو. اذا كاين اختلالات اللي ممكن تلقاها في جميع دول العالم، ولكن الفرق هو ان في هاد الدول هادي كتلقى ديك كيعيروا الاهتمام لابسط الامور في حاله شخصية، ياخذوها على اساس انها ظاهره ويحلوها ويتبناوها. مثلا هاد القضية ديال الاتصالات ديال الناس كيتصلوا وكيكذبوا على السلطة ويقول لهم راه طاحت الدار وما طاحت وكذا منا، هذه حاله كان المفروض انها تجاوزها المغرب، لانه منذ 20 سنة ملي بدا التليفون في المغرب والناس كيديروا ديك 112 ويعيطوا les pompiers ويقول لهم راه شعل النار فين، يسبوا يقولوا في كذا ولا في كذا. وهنا فين كاين اشكال. Je pense انه خص الاستثمار في المواطن، مادام لقينا اليوم هو المواطن هو le vrai pilier اللي كان واقف. Alors du coup انا نقوي داك ال pilier كفرد، ونقوي داك ال pilier كمجموعة، ونقوي داك ال pilier كخليه وكلحمه voilà. Ça qui est très important. هذا رأيي فقط. فكر الكلاسيكي يهيمن على العقل السياسي، لازم الشباب ياخذوا المشعل. شوف اخويا عبد الحفيظ، انا في نظري حتى نعطيك مثال بسيط. هادي واحد 2 mois ولا 3 mois كان جا مصطفى بوعزيز مؤرخ ديالنا، نسيتو هو ما عيطلوش مسكين، راه دار واحد العملية هنا في فرنسا، وجا معاه العالمي الحروني، وكانت معاهم واحد السيدة ما عرفتش كي سميتها، ما عقلتش عليها. تعشينا في باري، وكانوا معاهم à peu près واحد 25 شاب. Le but كان هو كيفاش نناقشوا مع واحد الجوج ديال الحركات ديال الحراك الجزائري، يساريين حتى هما. Bon مشيت انا والدراري هادوك وواحد جوج ديال السيدات الجزائريات، وبدينا النقاش. من بعد هادوك الشباب اللي كانوا معاهم واللي كلهم كانوا معايا في حركة التنوير المغربية l'AML، لان l'AML انا اللي كنت تكلفت من طرف الحزب الاشتراكي الموحد لانني ندير عليها الاشراف، يعني عندي الرئاسة الشرفيه ديالها ماشي الرئاسة الفعلية، لان الرئاسة الفعلية تعطات لواحد الشاب متمكن عليا بزاف، عنده حمولة فكرية. في الفكر السياسي والفكر الفلسفي، وكراك من تقول كراك ماشي TikToker، ماشي تيك توكي، كراك. هذا محمد الشطراوي ملي كتسمع له كتعتقد بانك راك امام ظاهره. وهاد الشباب هادو غادي يطرحوا ليه، بقيت كنهضر معاهم طايرين بيا هكا، وقلت لهم هندوز راه بغينا نسمعوا منك انت، ما نسمعوش من العالمي الحروني ولا مصطفى بوعزيز. قلت لهم ودي راه خصكم تتخلصوا من هاد، انتوما كشبيبه خصكم تتخلصوا من هاد التبعية اللي je pense que il est devenu comme un programme. Les seniors ولا يعني المكتب السياسي ديال الحزب خصكم تكون القرارات ديالكم والافرازات ديالكم السياسية بمنأى عن الحزب، والا غادي توليو نتوما غير منسوخين على حزب سياسي ودوركم معزول. دابا الكل يتحدث عن شبيبات في المغرب، ولكن هاد الشبيبات هادي ما عندهاش دور ديال تنزيل مشروع شبيبي. وهنا فين اخويا عبد الحفيظ، الشبيبات المغربية ما يمكنش تمشي بعيد، كاش تمشي بعيد لانه مكبوح لها، دايرين لها un frein، وحتى الا حاولت تشتغل كيبقى التضييق عليها والحجب مخليها في هاد ال poste هذا ديال انها غير راها تما باش تحطب الحزب وتحطب لذاك اللي مهيمن على الحزب وصافي. بحال نبيل بن عبد الله ماشي من المفروض انه يكون امين عام للحزب. القضاء المغربي في اول مرة ينتصر القضاء المغربي لفعالة الناس منخرطين في الحزب ضد امين عام ديال الحزب، وجاو قال لهم والله كان يحكم عليا شكون يحكم عليا، والله ما تدخلوا على الحزب نتوما مطرودين، هما 75 واحد. C'est pour cela خويا عبد الحفيظ c'est malheureux. واعتقد اخويا عبد الحفيظ بانه خصنا ناسسوا السي حمادي، السي عبد الحفيظ، السي امين، خص يكون عندكم الجرأة ديال انه نأسسوا ensemble النقاشات جريئة. بعيدة على إلا vraiment on veut être marocain، on veut باش نتشبتوا ب la marocanité ديالنا، تكون عندنا الجرأة على اننا نقولوا non. voilà اخويا الهندوس، واش نكونوا اكثر جرأة من داك جمعيات حقوق الانسان اللي كاين في المغرب، ولا من داك الصحفيين اللي كينادوا بالتغيير في المغرب، ولا من المؤسسات الدولة ديال المجلس الاعلى للحسابات مثلا، ولا المجلس الاعلى سميتو ديال ضد الرشوة وضد الفساد؟ الفرق ولا داك لا، ولكن داك الارقام اللي تيخرجوا من الداخل هي راها تحرج العمل الحكومي مباشرة داخل مؤسسات الدولة. دابا كاين فرق اخويا، كاين فرق اخويا خالد، اخويا حمادي. انا ما اقصد انت تكلمت وانا متفق معك بانه كاين جرأة عند بزاف ديال الجمعيات السياسية ولا الجمعيات الحزب السياسية ولا الجمعيات الحقوقية ولا غير ذلك. mais انا اقصد d'autre chose، la créativité ديال النقاش وطني حقيقي تبدا النواة ديالو في مواقع التواصل الاجتماعي أصبحت ضرورة وإلحاح. كاين نقاش حتى مع الدولة، دابا النقاشات اللي كاينه مع الدولة على انه تفتح اوراش للنقاش الوطني موجودة، والدولة كترفض وكتقول اودي c'est pas le moment، مازال ما جاش الوقت ديال اننا نفتحوا النقاش العمومي. من نقولوا النقاش العمومي انه يتسمح للمواطن انه يتكلم في قضايا ذات يعني كبيرة lourdes اللي كي تفضل حضرتك. بحال دابا خويا الهندوس ملي كتقول ما تكونش جريئة، يعني الا ما كانش عندك الاطلاع على المعلومة، لكي مثلا دير واحد القراءة خاصة على المعلومة وانت لا ما عندكش tu as pas droit l'accès l'information، هذه وحده. مثلا فين غيمشي هذه الجرأة؟ مثلا يمكن هذه الجرأة هو مثلا ما ننتقدوا ذاك البرنامج اللي داز في دوزام، جايبين لنا واحد من البام، واحد من سميتو من سميت الاخر الاحرار، وكيقولوا n'importe quoi، والصحفي ما تيحطش حتى الاسئلة les bonnes questions، والسيد تيكون جايبينه هو وزير وصاحبي في الحكومة، وتجي وفي المكتب. عييت والله الا عييت اخويا ندوز. mais تلقى جوج الناس يهضروا على الاحزاب كبار اللي كيسيروا الحكومة، جايبين جوج ما جايبينش حتى الثالث ديال حزب الاستقلال. يعني بحال حزب الاستقلال كيعطيك واحد الفكرة على انه هناك واحد ما كاينش واحد la cohérence entre les membres du gouvernement، ما كاينش واحد التلاحم ما بين جايبين لك جوج وداك الجوج يقولون اللي كان. يعني ولات الاحزاب عندها واحد الدور في استبغال واستحمار الشعب. واش هذه هي الجرأة؟ هذه من جرأة؟ هذا راه خصنا ندبو وجهنا، ما باش غتناقش في هذا الشيء. لا شوف نقصد لك، فهمتك. غير النقاش المقصود اخويا حمادي هو نقاش بمنأى على هذا النقاش اللي كاين عند الاحزاب السياسية. شوف الاحزاب السياسية المغربية اليوم ما تقدرش تخدم، وما عندهاش حتى الارضيات اللي ديرها هي، ولا الارضيات اللي توفرها لها الدولة باش تشتغل. دابا المشكل فين كاين؟ السي الهندوس من يمنع أخنوش من التواصل مع الشعب؟ بنكيران كان كيخرج للتواصل مع الشعب، كان c'était un باش نقول لك un crack في ال communication. يعني هذه فهمت اخويا الهندوس اللي بغيت نقول. أخنوش اللي كاين هو الضعف ديالو. ايوا voilà احنا بدينا نهضروا هذا ها هو. وشكون اللي كيمنع ذاك مثلا الوزراء الاخرين ورؤساء الاحزاب؟ واش عقل ملي كان خرج التقرير ديال الاوروبي حول حقوق الانسان في المغرب كيفاش تجمع البرلمان كامل وكيفاش هضروا كاملين، ما جاتش شي حاجة كبر من ذاك التقرير اللي ما عنده حتى شي سلطة علينا، وما عندوش واحد السلطة وذاك القرار لا يلزم احد، ان كانت وجهه نظر وخرجتي للبرلمان. مثلا نعطيك مثال بسيط. تجمعوا على ذاك التقرير وتطاطي والروينايت وهادي، ودابا ها هو زلزال مازال عاد كيك ويقولوا غادي نجتمعوا. normalement تقول نهار الحد. وقبل من الزلزال داك كورونا اللي خرجت، وداك البشر اللي ما كيلقى ما ياكل، وداك الهدم ديال القرى وداك الشيء اللي كانوا كيهدموا الناس. وان كان الدولة عندها الصح تزول les bidonvilles، ولكن على الاقل يكون داك الشيء قانوني. يا كيقول لك اسيدي في القانون خص يكون واحد من ممثلي الامة وواحد من السلطات وعاد الناس اللي غتهدم، وفين هما هاد الناس؟ ويخرجوا بيانات يقولوا شنو كاين وشنو دار. فهمتي؟ كاين شي دواسه كبار من ذاك التقرير الاوروبي ديال البرلمان الاوروبي، كاين شي حوايج خرجوا كبار منها ما جمعتيوش. واش عباد الله، واش ما عندكم ري؟ واش ما يمكنش تخرجوا تبكيو معنا كما حنا مواطنين بكينا اليوم؟ والله العظيم الى خويا الهندوزي لا الله ينعل الشيطان، والله الا قيلت تنبكي النهار كامل. ايوا كيفاش انا هذيك بلادي وانت ولد الحرام منين جيتي؟ الا ما بكيتيش معانا ونحسوا بك انت معانا، واش انت ديما هذا مألم؟ هذا عباد الله بقاش ما نشوفوا التصاور عينينا ولا تتهبط بوحدها، وانت فينك انت؟ راه ما تجيش تقول لي شي واحد مانعك الحزب، ما تقولش ان شي واحد مسؤول شي والي يخرج ما عندوش حق يخرج، ما يمكنش. راه ما يمكنش ما تواصلوش، ما يمكنش نشوفوكم تبكيو في حالنا نقولوا راه هاد الناس راه مدم والحم، راه مغربية، راهم مغاربة، ما يمكنش. صعيب احمد يا خويا، انا صافي جاني الناس. انت انا والله الا عييت اخويا، والله ما تصبحوا على خير عبد الحفيظ اخويا، تصبحوا على خير. يلا. حتى في اللايفات ملي كيسجل سبحان الله الهندوز خطابه راقي حتى في داك الشيء اللي كيعرضو عبد الله، يعني بفمي ولا بفم عبد الله، بفمي ولا بفم عبد الله الخطاب راقي وراقي بزاف. انا ما طالعش باش نتعاطى معها خويا عمر، لان انا جيت tracé mon chemin، طلعت غير باش نقول له ما تحاول في ذاك le rond-point ديال انك تقلب باش تلصق الزلزال اللي ضرب الحوز في الهندوز، وذاك الفيضانات ديال ليبيا الهندوز هو سببهم، وما سيقع في المستقبل اللي تكلمت عليه ديك العرافه ديال ما عرفت كي سميتها، هو الهندوز هو سببهم. راك كدور غير في بلاصتك وكتعطي قيمة plus للهندوز عند دوك العقول اللي كيفكروا، عند دوك الناس اللي كيفكروا بعقلهم. المهم شوف، انا غنخليك تكمل الكلمة ديالك. انا راه سبق ليا درت بيناتكم اتصال باش تكونوا عمر، شوف باش ترفعوا وتكونوا اصدقاء وتكونوا مغاربة، وراه عندكم الحمد لله عندكم نيه واحدة ونيه صافية، ولكن هذه المشاكل انا ما نقدرش. très importante اخويا، انا عندي النية صادقة، هو ما عندوش النية صادقة. لا انا نقول لك علاش ما عندوش النية صادقة، لانه ملي دخلت ال live ديال مريم بلوكاني، une fois دخلت شافني هو يبلوكيني. علاش؟ لانه كان كيوجد باش يلصق الصراع ديال عبد القادر مع اسامة الخليفي في الهندوز. انا غنقول لك واحد القضية très importante، عبد القادر تواصلت معاه، اسامة الخليفي تواصلت معاه باش نجمعوا هاد الجوج ديال الناس ويتصالحوا فيما بينهم. ولكن نقدر نقول لك بانه انا ما كيبانليش بان عبد القادر البارح ما يبانليش بانه ما غلطش، ولكن يبان لي بان ذاك الخطا اللي داروه عبد القادر البارح داروه المخير في هذوك الشمايت اللي كيحسبوا على راسهم رجال وكينضروا وكيقولوا له لا شكيب عبد القادر. بغض النظر على عبد القادر ولا على ابراهيم ولا على X ولا على Y، il faut savoir une chose، ال live ديال البارح اللي كان كيتكلم فيه عبد القادر مع دوك الناس حتى هو مسجل، وعبد القادر تساءل مع اسامة الخليفي وقال له انا سمعت هكا وهكا، ولا بغى يعرف مين سمعها عبد القادر يمشي يقلب في le compte ديال ساره سوجار ديال هادي واحد العام و7 شهور، يقلب لما وقع الصراع ما بينه وما بين ساره سوجار وما بين واحد المجموعة تاع الناس شنو كتبت وحيدت. tout ça هاد المسائل هادي il ne faut pas عاود بنادم يبقى يكبر عاود الشان والبعره لعباد الله وكتامنا. ناس تكلموا قالوا يا ودي الله يسمح الله ينعل الله كذا، ويجي واحد سلقوط ما رباوهش والديه وما قدرتش تربيه تمرطو، ويبقى يلصق في عباد الله تهم اللي بعاد عليهم. شبيبي ما شبيبي، واش انت تعرف واش هي الشبيبة؟ تعرف واش هو التنظيم الشبيبي؟ انا راك بنت لي اليوم بانه المستوى ديالك بسيط. الا كان عندك déjà داك le départ ديال المستوى السي عبد الله، tu ne peux pas être راجل، ما تقدرش تكون راجل، ما غاديش تقدر شي نهار تكون راجل، غادي تبقى تدور في بلاصتك حتى تموت مدلول في التيك توك. اولا لان ما عندكش الجرأة تخرج للشارع العام وتعبر على الرأي ديالك، ما عندكش الجرأة، الجرأة ما عندكش، ما عندكش الجرأة انك تخرج وتقول كلمة على برا، كتدور في بلاصتك. والمادة الخام الوحيدة اللي عندك هي انك تتكلم مع ال pistache والخضر. ملي كتسالي مع البيستاشيين كتولي كتتكلم مع الخضر. انا بالنسبة ليا كاين البيستاشيين كاين الخضر، غير كيف كيف، لانه اصلا انت ما طايبش. لو كان كنت طايب، لو كان كنت طايب وراجل، ما تبلوكينيش وتمشي تجيب تسجيل ديال ال live اللي انا نعاود لك داك الكلام ونقول لك واحد الهضرة، نقسم لك بالله العلي العظيم يا ما تقدر تكون عندك الجرأة اللي عند عمك الهندوز، عمك يا حسن، سمعت؟ عمك الهندوز ما عندكش un gramme في الجرأة اللي عند عمك الهندوز. وانا نتحداك، يلا كون راجل، كون راجل، كون راجل واعطيني حاجة وحدرتها في حياتك ونجحت فيها. فاش نجحت؟ فاش نجحت؟ نجحت في انك تشعل الفتايل لخوتك في هاد التيك توك نهار وما طال وانت كتقلب تشعل الفتايل، نهار وما طال وانت كتقلب غير عن المشاكل والهموم، وهذا قالوا فلان، قالوا فلان ما كذا، وهادي وهكذا. والاخوان القضية اكثر مما تتصورون. وصاحبي راه المغرب عنده 21 مؤسسة امنية. المغرب دولة، دولة، تعرف شنو دولة؟ دولة، دولة، ماشي دولة، دولة. وانت باغي تلعبها هنا على المغاربة باللي انت واحد وزوج وثلاثة وعشرة و1100 انتوما هم اللي حامين هاد البلاد ولاعبينها عسكر. جدي راه شنو هي جدي؟ جدي. ولكن لانك انت صلقوط وماشي مؤدب وماشي مربي وماشي مخلق، ماشي مربي وماشي مخلق، داير هكذا، malheureusement غادي تعيش مدلول، غادي تعيش من live ل live، يطيحوا فيك الناس ويطلعوا فيك الناس. انا يطيحني واحد ما نرجعش عنده. انت مدلول اصاحبي، مدلول، انت انسان مدلول. تعرف شنو مدلول؟ مدلول كتبت عليه. انت واحد من بين دوك الناس اللي هضر عليهم الله عز وجل وقال لك ضربت عليكم المذلة والمسكنة. انت واحد بهم. تعيش مدلول، غادي تعيش مدلول، ما عمرك ما غادي تكون عندك القيمة في وسط الرجال، لان ما باغيش تولي راجل، باغي تبقى برهوش. Est-ce que tu m'as compris؟ فهمتني ولا ما فهمتنيش؟ غادي تبقى برهوش مدلول هكذا. اسمح لي نكبر اللعيبة. فين تكبر اللعيبة؟ فين؟ هنا. يا ودي الله يعطيك الويل، حتى باش نكبروا اللعيبة ما بغاتش تكبر. هنا ايه non ماشي هنا. قال لك طيح ال guest. هنا يمكن. لا ماشي هنا. ايه انت حتى اللعيبة ما بغاتش تكبر، الله يعطي الويل. هي غادي تكبر غير هنا. واش فهمتني ولا ما فهمتنيش؟ جايب ال live كتكلم اصاحبي داك الكلام، شد داك الكلام اللي كنت كنقول في ذاك ال live اللي كنت تسمع له اصاحبي، راه خصك تسمع له 3 4 المرات باش تفهم وتستوعب داك الكلام اللي كان يقولوا عمك الهندوز. عمك الهندوز من يكون يتكلم يكون كينزل الوحي السياسي. عمرك سمعت عن الوحي السياسي؟ واش عمرك سمعت عن الوحي السياسي؟ هذا المصطلح ديال الوحي السياسي صحيح، هذا غير درك خرج سبحان الله، c'est comme ça. هكا صافي انت سلقوط. السيد تكلم على السيد، سولوه هو حاضر، قال له ها كيفاش تكلمنا مع اسامة، تكلمنا مع عبد القادر قال لك oui انا نعتذر له، الاخر قال لك oui صافي ما كان مشكل ان شاء الله on verra bien، ولكن راه انا راني القانون خصو هادي وكذا، والناس خصهم ما يديروش هاد التصرفات. وجاي انت صاحبي من البارح وانت باغي تبي، وانا نقول لك على القضية، نقول لك على القضية très importante. هاد الشيء اللي كديرو انت بعبد القادر راه حتى هو تشهير. هاد الشيء اللي كديرو انت بعبد القادر راه حتى هو له ما له وعليه ما عليه، له ما له وعليه ما عليه. ما تبقاوش عاود توريو لنا عاود بحال اللي زعما هاد المغرب عاد ولا غير اللي جاي يلصقو بالدفال، فلان مشى شكاب، فلان دخل فلان. Ça se passe pas comme ça اخويا، اسمح لي اسمح لي، بقاوش تفرقوا، بقاوش تفرقوا هاد التهم على عباد الله ويبان لكم بان الامور ساهله وغاديه غير هكا. راك بهدلت بينا صاحبي. انا شخصيا كرهت لي الملة ديال الحياة ديالها صاحبي. مالك صاحبي مدلول، مالك مدلول، مالك صاحبي مدلول، علاش داير هكا؟ جاي سمحوا لنا الاخوان نمشي ونجيب لكم واحد ال live، نجيب لكم واحد التسجيل، وراه كاين واحد السلقوطه وواحد المجموعة ديال السلاقط معاك، مازال غادي نتطرق لكم بالواحد. وراه شوف حديث الليالي راه عندي ديال 7 شهور ولا 8 قبل ما تعرفوا كاع الهندوز نتوما، راه عندي حديث الليالي ديالكم. بغيتو نوليو كلاب نوليو كلاب، y a aucun problème، نوليو معاكم كلاب، y a aucun problème. عندك تقول ذاك الهندوز لا ماشي ديالك السي الهندوز، الانسان الراقي، انا الانسان نمي. واسمعني مزيان نقول لك، راك مازال ما تعرفنيش انا شكون، راك مازال ما تعرفنيش انا شكون. عفني ولا اقسم لك بايمان الرحمن، اقسم لك بايمان الرحمن، اقسم لك بايمان الرحمن، يا المرة الجاية ما نهضر معاك، قسمت لك بالله ما نهضر معاك المرة الجاية، لا في ال live ولا نتكلم ولا ندير ال live، سمعت؟ ولكن غادي يكون عندي معك تصرف اخر. غادي يكون عندي معك تصرف اخر. ان انت انسان سلقوط صاحبي، سلقوط سلقوط. الناس كيتكلموا على، الناس كانوا كيتكلموا على العمرة، انت جيت قلت لهم لا كفارة الزاني. بزاف اصاحبي، فين ما كيتكلموا الناس على شي حاجة كتجيب انت الهندوز تلصق فيه الهندوز. واش انا ضرتك؟ واش انا كنت مزوج مع شي خرا كنت انت باغي تتزوج معاه ولا صاحبي؟ مال الرب نتاع ملتك. وسجل سجل ونقسم لك بالرب العزيز، نقسم لك بالرب العزيز، نقسم لك بالعالي، باش يقسموا الرجال ماشي الشمايت بحالك. الشمايت بحالك اللي يطلعوهم وينزلوهم ويقولوا لهم نزل على الكلب طلع على الكلب. الشمايت بحالك، الشمايت بحالك اللي يقولوا لهم نديروا لكم الفلان ونديروا لكم الفلان ويجيو يبكيو، هذوك القسم ديالهم عادي. راني قسمت لك بالرحمن يا ونعاود ونتحداك ما نعاودش نهضر معاك définitivement pas، باش تعرف الهندوس شكون هو. الهندوس تعرف الهندوس شكون هو. رانا ماشي اسامة الخليفي وعبد القادر السباعي. ونحط التسجيل ديالك وكذا ونوقف هنا. Non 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 non، انا ماشي داك اللي يتكلم ويدوز. انا ما كنتكلمش بزاف، ولا تكلمت يعني راه وصلت لي للعظم، وصلت لي للعظم لانني تعاملت معاك كبنادم، وانت مصر على انك تبقى حمار. اش ندير لك انا؟ اش ندير لك اصاحبي؟ ما عجبتكش تكون حمار باغي تولي حماره؟ اسمح لي، حماره وحده تناوبوا عليها في سيدي قاسم قاسهم الجرب. حماره وحده تناوبوا عليها في سيدي قاسم قاسهم الجرب. كون راجل اصاحبي، ينعل دين الزحه صاحبي. لو كانت الرجله تنباع نشريها ونعطيها لك، لصقها فيك بزز. مالك شماته داير هكا صاحبي؟ مالك مسلقط؟ مالك سلقوطه صاحبي؟ مالك داير هكا؟ هذه السياسة. قال لك انت عندك مشروع سياسي، الله يلعن بو السياسة اللي دار مع بحالك، مع الكلاب بحالك اصاحبي. الله ينعل بو السياسة اللي تدار مع الشمايت بحالك اصاحبي. السلقوط ديال الخلا صاحبي، الله ينعل دين النهار اللي تلاقينا فيه مع بحالك. وفين ما غادي نتلاقى شي compte ديالك غنبلوكي دين امك، ونهار نتلاقى دين امك تهضر عليا نقسم لك بالرب العزيز ما نعطيك الوقت باش تبكي على عباد الله في اللايفات. هذاك الوقت ما نعطيه لكش، سمعت؟ ذاك الوقت ما نعطيه لكش ديال تبكي على عباد الله في اللايفات. شتو كوني كنعرفك وكنعرفك مزيان، بقى في بلاصتك الله يرحم دينك، بقى في بلاصتك اصاحبي. راه كرهتك اصاحبي، ما عمري ما كرهت شي واحد في الدنيا ديالي قد ما كرهتك انت. تفو الله ينعل النهار اللي تلاقيت فيه معاك اصاحبي. الخنز العفن، شفت العفن؟ العفن هو انت، العفن ديال التيك توك والفيسبوك وروتيني اليومي كاع كلشي، القواده ديال مواقع التواصل الاجتماعية جمعتها انت صاحبي. مالك اصاحبي داير هكا؟ مالك داير هكا؟ مالك داير هكا صاحبي؟ تفو الله ينعل دين، الله ينعل دين النهار اللي جمعني بك اصاحبي. تفو، انا ماشي من بركان، انا من تازه. انا نجي لعلي الديبو والصياد وكذا من بركان اصاحبي. هذه اللي انت فيها انا كاع ما ندورش على دين امها الكلب كاع اصاحبي. مدلول كي داير اصاحبي. المدلول اصاحبي، انت مدلول، انت ماشي راجل. شفت لو كانت ولداتك امك راجل، لو كانت ولداتك امك راجل ما يطلعوكش وينزلوك ويقول لك نزل الكلب طلع الكلب. طلع هاد تردنا الصحراء الشرقية ولا زعما راني كنصبر. راك في العسكر انت مفوت ال militaire، راك تضرب القرطاس على البلاد وتقرق. تفو الله ينعل دين النهار اللي تلاقيت فيه معاك اصاحبي. تفو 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 على بشار كي داير اصاحبي. الكلب عندي، الكلب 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 احسن منك انت. انت شمات، انت ماشي راجل. بغيتنا نوصلوا معاك لهذا المواصل وراني قسمت لك بالرب العزيز. يا المرة الجاية ما نعاود نتكلم معاك، c'est la dernière fois نتكلم معاك. سمعت؟ انا راه عندي كي الزط كمط، نقولها لك. راني وطيت على الخاسرة بكري، ماشي في التيك توك وفي الفيسبوك وكذا منه. Non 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 non، الله نخلي دين امك دير الحيك فيها ميت و67 ونص. عقل مزيان على 167 ونص. غنبقى نطلع انا معاك ونهبط وكذا منا. خذها وقول لهم تهديد، انا ندوزك انا على الشيخ direct كما قال حكيم، ومازال نرجع لك الى بغيت نرجعوا بهذا الاخر نرجع لك. انا قلت لك نقلع مع دين امك السروال وال slip يا الكلب. 167 ونص، ومن ندير السبردينه شوية طالعه نوصل ل 169. والله غير ندوز دين امك على الشيخ. عندك تبقى تحمر في دوك العينين وتبرقق فيهم. راه عمك الهندوز هذا واجرك على الله، عمك الهندوز هذا واجرك على الله. الودان اللي فات فيهم الهندوز انت كنت عاد مازال عاد انا نطيح شي هضره والخواتات يسمعوا هنا، الله ينعل النهار اللي شتك فيه يا الملعون، يا الكلب، يا الشماته، يا الملقط. يلا سير سجل وحط، يلا سير سجل وحط الموسخ. ومازال ندخل معاك لواحد الباب اخر، واحد المرجوع اخر مازال. تفو الله ينعلها سلعه. المدلول ديال التيك توك المغربي هو عبد الله حسن. حسن مش مع عبد الله حسن، مع عبد الله ما والو. اش من عبد الله صاحبي؟ عباد الله دايرين هكا، انت عبد الله انت. تفو الله ينعلها سلعه. الا كانوا بحالك يا عبد الله ما بقات عباده خويا. انت تعبد الله، الا كانوا بحالك يا عبد الله ما بقات عباده، صافي مشات العبادة. اش من عباده صاحبي وانت تظل معلق في اللايفات صاحبي بالصباح؟ الصباح صاحبي انا ما كنسول اصاحبي واش راك تمشي للطواليت ولا ما تمشيش للطواليت، واش راك تمشي للطواليت ولا ما راكش تمشي للطواليت اصاحبي، واش راك دير les couches ولا النهار كامل وانت معلق في التيك توك. انا je te vois pas vivre كاع معايا، ما شفتكش عايش كاع définitivement. ومشيت للبلاد اصاحبي، ضربت 3000 كيلومتر اصاحبي باش تبقى معلق في التيك توك. صيفط تصويرتك وبقى انت في بلجيكا، صيفط التصويره ديالك وبقف. شنو كاين اخويا علي الثلث في الخمس؟